اهلا وسهلا فيكم بحلقة جديدة من reactions. قبل ما ابلش هذا الفيديو ما تنسوا تشتركوا بالقناة وتحطوا هذا الجرس اللي بضل يطنطن حتى يوصلكم كل شيء جديد، وخلينا نوصل هذا الفيديو لل 300 likes. مثل ما بنعرف انه نحن شعب بيحكي ثلاث لغات، عنا العربي، الفرنسي والانجليزي، ندمجهم مع بعض وعملنا اللغة اللبنانية. هل هي بالفعل اللغة اللبنانية ولا الحق على الاستعمار الفرنسي اللي اجى ونزعنا؟ هل الحق على جيل ال oh my God ولا ال what the fuck is this shit؟ كرمال هيك نحن بلدنا بلد فرانكوفوني، والتلفزيون الجديد الله يخلي لنا اياه هو احسن تلفزيون بالعالم، فنزل وعمل برمة على الناس كرمال يشوف كيف بيحكوا français. Quel accent! فخلينا نروح نشوف هالريبورتاج سوا. ليس مستغربا لبننة بعض الكلمات العربية، لكن الغريب هو لبننة كلمات فرنسية وأجنبية في أساسها. نعم، نحن نلبنن كلمات أجنبية وفرنسية بمعناتها أو بأساسها، يعني هناك تغيير في اللغة الفرنسية وبنعملها للبناني. فخلينا نشوف المتفلسفين بالتلفزيون الجديد شو طلع من أمرهم. فتفقدها لفظتها الحقيقية وفي بعض الأحيان معناها. وإليكم عينة. هيدا إليكم عينة، يعني شوفوا ملا مسطرة. زفار، وهو يعني réservoir. جيب الرصفار، وهي يعني ال réservoir. يعني كم شخص بالعالم ما بيعرف انه الرصفوار او ال réservoir هو ال réservoir؟ انا اكيد انه هذه المذيعه ايش قالت له، ليك خلينا نزيد شوية كلمات على الكلمات اللي بتقولوها انتم بالعادة، مثل الدبرياج والى اخره والشكمان والشمبريير وهيدا، وقالت لنا نزيد شيء اسمه الرصفوار عشان نعمل الفيديو. عم تصور السيارة مش منيحة. عم تصور السيارة مش منيحة، وهي اساسا amortisseur. وهي اساسا تاني amortisseur. و تلفزيون جديد بدهم كل العالم خريجة ال USJ، بدهم يعرفوا يحكوا deux langues، français و anglais. داس بنزين لنشوف اذا بالاشكمان في شيء تنفيس، تنفيس هواء. الاشكمان، انه هي الذكية يعني. الاشكمان، اشكمان، وهو يعني échappement. وهو يعني échappement. Oh my God. ليال حطي بامور، هو المقصود به point mort. قالوا بتجي العالم تنتقد ال videos تبعولي، حبيبي روح شوف ملا فيديو ناتعين لك عليه 7881 shares، 13000 like، بس على ناس عم تمسخر على طبقة ما فات على المدرسة. هذه هي ال chambre à air المعروفة بالشامبريال. هذه هي ال chambre à air المعروفة بالشمبريال. شو كان خاطر عبالك لتعملي هيك روبورتاج؟ انه حتى تفرجي انه هنالك بعض من الناس بلبنان لا يتكلمون اللغة الفرنسية، ولا تريدين ان تبرهني ان هناك طبقة ليست بمستوى فخامتك يعني؟ وهنا هي ال pédale d'embrayage المعروفة بدعسة الدوبرياج. وهنا دعسة ال pédale d'embrayage المعروفة بدعسة الدوبرياج. إذا معروفة إنه كل العالم بتقول عن ال embrayage دوبرياج، معناتها شو؟ معناتها اسمها دوبرياج. يعني تخيل أنا نازلة عند ال mécanicien الذي يسمى بال mécanicien، فوت لعنده هيك أنا معنطز، وبتعرف أنت بكون كل الشباب قاعدة عند ال mécanicien، تيجي تقول له معلم مراحب، بقول لك لا تفضل، بس انا بعتقد انه ال pédale d'embrayage عندي بدها تغيير. شو بدها تكون ردة فعله؟ شو هو؟ شو هو؟ ال pédale d'embrayage؟ بتفوت لعنده بتقول له الدبرياج رايح، دغري بيفهم عليك. ولا ضروري الفزلكه، بنحب نحن نتفزلك على كل شيء. إن كان الجزء الأول يرتبط بالسيارات، فالآخر يرتبط مباشرة بحياتنا اليومية. تفلسفي. إليكم عينة أخرى. هي أساسا عينة. أنا اللي عم بكرهه بهذا الفيديو إنه بتسمي العالم عينة، يعني إنه هل هن مثل ولا هن إنه مثل عينة unit، يعني مثل كأنه شوفوا حصيلة المجتمع. عندنا اسمها فانيلا، فانيلا، شيال، بروتيل، الأشياء هيدي. فانيلا، شيال، بروتيل، عال فانيلا. كل العالم عم بتقول فانيلا، فانيلا بيضة، فانيلا أي فلانيل. أها، أنت يا معدة هذا البرنامج يا ذكية يلي عم تتفصلحي على الشعب اللبناني وعلى الناس اللي بتحكي هيك، اسمعيني جيدا، هيدي ما اسمها فلانيل. بفرنسا وبالفرنسي تسمى débardeur. نوع القماش اسمه فلانيل، اسمه ديجانتير. رجانتير. ديجانتير. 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 ديجانتير 10 امبير. غير أن الكلمة هي disjoncteur. تخيل أنت جاي لعندك تبع الكهرباء بدك تركب 5 أمبير، بتيجي بتقول له please إذا فيك تغير لي ال disjoncteur لأنه أنا موتور ركب موتور. كل عمرنا عم نقول تك ال disjoncteur وروح ارفع ال disjoncteur. مش إنه عم يعملوا هذا الفيديو حتى يسقفوا شعب أو إنه نحن جهلة، لا هيدا بس من سبدرين. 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 هذا اسمه سبدرين. سبدرين. شو؟ سبدرين. وهو طبعا يقصد espadrille. بس لحتى خبرك شغله، انت عم بتقولي انه هولي مش اسمه سبدرين، هيدا اسمه espadrille. درسوار. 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 درسوار كبير. غير أنها dressoir. لحظة، قالوا درسوار وهي صلحت لهم انه dressoir، تقال dressoir وليس درسوار. انه شو هالهبل هيدا؟ واللي بضحك اكثر من هيك انه قناة الجريد مفتخرة بهيدا الروبورتاج وبالمراسلين تبعولها. فكلمة dressoir يا ذكية ال e ما بينحط لها accent، فحتى انتم اللي كاتبينه غلط. مناكير او مناجير. مناكير. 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 يا حبيبي مناجير. نعم مناجير صبيع. مناجير نواعم. بحب الصبيع هذا. وهي طبعا لا مناجير ولا مانيكير، بل manucure. manucure، لا مانيكير ولا مناكير، تدعى بال manucure. بس لو عملتي شغلك منيح انت وتلفزيون الجديد كنت بتشوفي، بتفوتي على جوجل بتحطي مانيكير بيطلع انه مانيكير هي موجودة بالانجليزي و manucure هي بالفرنساوي. وهذه هي على اللبناني شرطيتونة. وعلى اللبناني شرطيتونة، ما كل الكلمات اللي قلتيها هن على اللبناني، شو وقفت على الشرطيتونة؟ اسمه فعليا شاترتون tape نسبة لمخترع اسمه شاترتون tape. يعني حضرتها لما يكون عندها مشكلة بالصحية وبيطلبوا منها الشرطيتونة بتفوت بتقول لهم no please s'il vous plaît، اسمه شاترتون tape. هي جوناثان شاترتون. يا ويلي المعلومات اللي عندها ويكيبيديا. لا شك أن استخدام معظم هذه الكلمات يرتبط تاريخيا بالانتداب الفرنسي، ومن ثم اعتماد الفرنسية اللغة الرسمية الثانية بعد لغتنا الأم، غير أن الاختراع هو من إبداع اللبناني. يعني بصراحة لازم نحن نكون فخورين، هيدا أول اختراع رسمي إلنا، ومين متضايق؟ تلفزيون جديد. إذا حابين تعلموا العالم بدل ما تطلعوا تفلسفوا عليهم، ادفعوا لكم شوية مصاري من وراء الإعلانات اللي بتضلكم تقبضوها والمليارات اللي بتعملوها والسرقات اللي هون واللي هون، ادفعوا مصاري وعلموا هالشعب، اعملوا كورسز محو أمية، أو شو رأيكم توقفوا أكل؟ هذا كان كل شيء اليوم. إذا حبيتوا هذا الفيديو ما تنسوا تحطوا like، وما تنسوا تشتركوا بالقناة وتحطوا هذا الجرس اللي بيطنطن حتى يوصلكم كل شيء جديد. وأنا مثل العادة هلا بقول لكم bye.